سين يسويين غير يون، سين يسويين غير يون يتخسر تربعت la JSK أسن ثلاثة من زون الطوبار زاف تربعت ان المولودية نالجزائر. سيمليليت عندها مدني يبوديون يسوي يشبحن ذاك وكان يسوفغيس ومفرعي بوخلفة سيون كارتون وعليا غي سفرح ان يسمليليين مخالفا يا الراطين يسوين ليغاليزاسيون بواليا دي تماس خاص يسجنيز يكاتسو قرو أبارو نغدا قضاء معنا أغبران لي بوان يسيكات ربح يتبع أبارو نغدا اسولن بن شيخان ذي تماس يا الراطين سيمليليش يسيو ألا تحملن ينفرجن تربعس يلمزين إلى دلم القبيل prochain match يلا JSK أكوز بارادو زي الجاية هاد نسل بن شيخان ذاك يجينا أكوز بومدياني أمبرسنون. كيكونوا des matchs officiels لعبنا 7 مباريات لكن ودية، دخل 10 وتخلي 10، لكن كي يكون فريق يلعب في ال Champions League تختلف شويه، لكن ماشي بالحجم اللي شفتو اليوم. يعني on pouvait faire mieux par rapport notre jeu، par rapport les qualités اللي عند اللاعبين تاعنا، on pouvait faire mieux، mais المولودية كان بخدمة. Il faut accepter, il faut accepter, il faut travailler, préparer l'avenir du البار aussi. وقت عبد الناوي قتل كوسيلا قريب طاح 7. Sur le but. لكن c'est un bon arbitre، الحق on aurait bien aimé يرجع الفار في ال but. coach مصطفى بن مرحلة إعادة البناء باستخدام العديد من اللاعبين، لابد من الوقت حتى يكون فيه الانسجام والتنسيق في فريق الشبيبة. شكرا. بالنسبة لبودبوز رانا ندخلوا فيه في المنافسة تاعو ويجيبها في المنافسة، ما تقدرش، بصح الصح هو la compétition، حنا نحتاجو في la compétition. رانا ندخلوا 60 دقيقة 70 دقيقة، ما كانش خايب، يعني ما كان حنا فريقنا كان مشتت، voilà، les milieux terrain تاعنا كانوا مشتتين، notamment première mi-temps كانوا مشتتين بزاف. voilà، بودبوز avec nous. coach.